Maintenant, on continue notre, la correction de notre normalisé. C'était le normalisé des années 2001, 2002, 2003, 2004, 2005. Oui. À l'époque, là-bas, ça fait de 2000, من 2000 tel 2000 je crois 2008 ولا 2009 كانت اللونغ كوميونيكاسيون على 10 على 5 النقاط. دابا رجعت على 6 النقاط. وبرودكسيون اكريت يعني دابا في هذا الوقت دابا برودكسيون رجعت على 8 النقاط. دونك كومونيكاسيون 6 بوان 6 النقاط. وكومبريونسيون حتى هي 6 النقاط، ما بقاتش 5 النقاط كما سبق لينا شنا. فنشوفوا هاد لي كيسيون دو لونغ هما تيكونوا غالبا خصنا نكونوا حافظين لهم شويه وزمون تيكونوا ساهلين ما تيكونوش صعاب. غنشوفوا كيفاش نتعاملوا معاهم. Généralement, les professeurs qui posent des questions essayent de choisir les questions les plus faciles. Hein. ما نظنوش بان الاساتذه تيديروا لنا دي كيستيون بياج ماشي. الاساتذه ils savent que le niveau est très bas donc ils généralement on pose des questions qui sont directes تكونوا مباشره وتكونوا ما نبقاش نقلب على نقول لا لا ربما بغا يديروا لينا ربما كاين شي امتياز انا ربما لا. كيستيون فاسيل نمشي ديريكت للجواب نحفظ ونمشي ديريكت للجواب. ربما الا كانوا دي كيستيون بياج يكونوا في اللغات اللي هي بحال العربيه بحال اللغات اللي هي ديالنا. اما الفرنسي généralement on pose des questions qui sont un petit peu directes qui sont oui faciles. oui. غنشوفوا المهم حنا نبداو. غنشوفوا السؤال الاول. Comme le petit chien n'avait pas envie de venir avec moi, je lui ai offert un gâteau. Reprenez cette phrase en exprimant la cause à l'aide d'un autre moyen. Donc, on a l'expression de la cause. Dire un autre moyen de la cause. On a le moyen utilisé هو هاد كوم هادي. يعني هاد كوم هادي غنحيدها. كوم جات في الاول د الجمله ها. نتابع ديما لهاد لي غيوم اللي تيكونوا في اسمو لان الجمله جايبينها من التكست. هاد كوم هادي تدل على لا كوز وانا بغيت نحيدها وبغيت ندير شي سينونيم ديالها. شنو هما لي سينونيم خصني نكون عارفهم نكون قاريهم اللي تيكونوا في الاول د الجمله باسكو ما غاديش تجي هنا باسكو الا بغيت نديرها خصني نقلب نجبد هاد الشطر الثاني ديال الجمله ونديرو هو الاول. يعني اللي خصني انا شي وحده اللي تجي في الاول. شنو هما كيجيو في الاول؟ كاينه كوم كاينه بويسكو. حنا نديرو بويسكو صافي. نحيد كوم وندير في بلاصتها بويسكو ونخلي الجمله هي انا ما قد على صداع. ها بغيتي دير كنت انت عارف مثلا هي كاغ. كاغ هي اللي جات لك في بالك هادو كاع طاروا. اش كدير؟ كدير كاغ هنا. ولكن كاغ كتجي في وسط الجمله. يعني هاد الشطر الثاني من هنا من الفيرغول لور خصك تردو يولي هو الاول. وإلا رديتيه هو الاول خصك تحيد منه هاد الوي دير الاسم. يعني اش خصك ديرها؟ جي اوفير ان غاتو او شيان. معناها اعطيته حلوى للكلب. علاش؟ كار il وفي بلاصه لو بتي شي انا ندير il car il n'avait pas envie de venir avec moi tout simplement. ما بغيتش نسمو نكون حافظ هذا اسمو ندير حيدكم. ما بغيتش نقلب الجمل نقلب لهم بلايصهم. في بلاصتكم ندير بويسكو ولا ايتون دون لي كو ولا شي حاجه. 2. Rex était tout seul et ça m'a fait beaucoup de peine. إذن ريكس كان وحيدا وهذا سبب لي كثير من الحزن. اش قال لك هنا السؤال؟ refaites cette phrase en exprimant en remplaçant et par une expression de conséquence. غتحيد لينا اي وغدير لينا l'expression de conséquence. شنو هما les expressions de conséquence؟ ساهلين. donc alors c'est parce que par conséquent oui voilà pourquoi de sorte que oui si bien que الى اخره. ندير انا ديك السهله ديما نمشي مع السهله. refaites cette phrase en remplaçant et donc غنحيد et غندير بلاصتها donc صافي. Rex était tout seul et ça m'a fait donc beaucoup de peine. غنحيد et فين هي et ça m'a fait et غنحيدها وغندير في بلاصتها دونك. فهمتي؟ غندير انا نكتبها هنا دونك. هاد دونك هادي راه خصها تجي هنا تجي في بلاصة هادي. اكسكوزي موا جي دو مال ا ايكرير سور ليكران. دائما راه تكون عندنا واحد الصعوبة الكتابة على الشاشة. ولكن كوميم راه خصنا نكتبو ان بتي بو كلير. اذا هاد هادي غادي تحيد.
تجي بلاصتها donc tout simplement بكل سهولة. 3. Quand le petit chien s'est mis à remuer sa queue. Alors, reprenez la phrase en remplaçant remuer par un autre verbe de même sens. إذا كونتون سعيد الكلب الصغير بدأ يحرك ذيله. المهم واخا انا رومي ما عرفتش بانه يحرك راه خصني نفهمها من السياق. الكلب فرح اش بدا كيدير للذيل ديالو. الا عرفت انا شنو هي لاكو هي الذيل. ملي تيفرح الكلب اش يدير للذيل ديالو تيحركو. يدير غوموي هي حركه. شي فعل اخر كيعني حركه خصنا نكون عارفو من بريمير. هذا هو بوجي. بوجي il bouge ça bouge. Donc غندير بوجي. Reprenez les phrases en remplaçant remuer par bouger. Donc, par un synonyme, ouais. Quand le petit chien s'est mis à remuer, il a bougé. À bouger. Il a fini. Toujours du mal à écrire, oui. Bouger. Et donc, on a remuer, on a remplacé bouger. Remuer qui est في l'infinitif. Bouger, tailleur, ça tout les في l'infinitif. Il a dit rien donc. رابعا 4. بيان كيل اي كان اتخ. يعني هاد اتخ ما خصهاش تبقى في الانفينيتيف خصها تولي متصرفه في سوبجونكتيف لان بيان كو بلوس سوبجونكتيف. بيان كي سول ريكس نو فو با فونير افيك مو. يعني السؤال راه باين هو السؤال غنقرا ولكن راه مفهوم. غوفيت لا فراز اون كونجوغون كوريكتومون لو فيرب انتر بارونتيز. اذا خصك تصرف هاد الفيرب انتر بارونتيز بطريقه صحيحه. اذا قلنا بيان كو كوا كو هادو تيتبعهم سوبجونكتيف. بينما الا درنا ميم سي وي ولا درنا مثلا مالغري ولا درنا مي. مي راه تيكون هذه الاكسبرسيون ديال لا كونسيسيون اي لوبوزيسيون. هاد بيان كو كتدل على لا كونسيسيون. كتربط لنا جوج د الحوايج متعارضين جوج د الحوايج متناقضين. يعني الكلب بوحدو وما بغاش يمشي معايا. يعني بيان كو لو فيرب اتر خصو يكون في السبجونكتيف. شنو اتر في السبجونكتيف؟ بيان كيل سوا تو سامبلومون. هذا السبجونكتيف هذا واخا ما قريناش بزاف وما ركزناش عليه ولكن هو راه ديما حاضر. غيبقى حاضر معكم مدى الحياة. ديما ملي كتجبد الفرنسية لا كونجيغيزون إلي تري امبورطونت. لورتوغراف إلي تري امبورطون. لا غرامير إلي تري امبورطون. تري امبورطونت اكسكوزي موا. دونك سوا خصني لا كونجيغيزون خصني نراجعها شويه. ندخل نورماليزي مراجع الكونجيغيزون شويه. سورتو دوك لي فيرب اللي قرينا. 5. نيكولا constate que le petit chien est tout seul. إذا نيكولا لاحظ بأن الكلب بوحدو. Il formule deux hypothèses. دار جوج ديال لي زيبوتيز sur les causes éventuelles de ce fait. que dirait-il. إذا نيكولا لاحظ بأن الكلب بوحدو ودار لنا جوج ديال لي زيبوتيز. شنو هما لي زيبوتيز؟ لي زيبوتيز خصنا نكونوا عارفينهم تا هما. لي زيبوتيز هما لي كونديسيون لي سوبوزيسيون. احتمال افتراض. يعني تنقول ربما. يعني هاد نيكولا هذا شاف بان الكلب بوحدو بدا كيدير احتمالات. هاد السؤال هذا غنجاوبو عليه هنا الفوق شويه. اذا ملي كنبغي ندير افتراض اش قرينا ديك المره بديك الطريقه السريعه تندير سي. لو كان لهذا الكلب يعني شاف هو الكلب بوحدو اش غايقول؟ يكون هذا الكلب كان عنده مولاه ما غاديش يكون بوحدو. شنو هي؟ سي لو شيان زيد عنده. شنو هي عندي عندك عندنا؟ هي افوار. هي لو فيرب افوار هو الفعل ديال التملك وديال الملكيه. سي لو شيان ندير له واحد النقطه افي. اذا سي بلس ان بارفي بلس كونديسيونيل. سي لو شيان افي ان بروبريتير هو البارك. لو كان لهذا الكلب بخي. Si le chien avait un propriétaire ياك زيد لا كونديسيون قال لك دير دو زيبوتيز جوج. هنا طلبوا لينا جوج. الاولى هي ما غاديش يكون بوحدو. il زيد ne serait. اذا على الكونديسيونيل خصني ندير سي بلس بريزون بلس كونديسيونيل. il ne serait pas seul زيد والكونديسيون الثانيه اي النص ما غاديش يكون بوحدو وسيكون سعيدا.
وسيحس إلا درنا السوغي ونعاودو نديرو السوغي شوية جات ثقيلة، نديرو شي حاجة وسيحس هي se sentir et se sentirait conditionnel se sentirait content سيحس بالسعادة أنه سعيد. إذا si le chien avait un propriétaire لو كان هذا الكلب عنده شي مالك il ne serait pas seul سوف لن يكون وحيدا وسيكون سعيدا. إذا هذه هي لا لونغ هي سهلة، هي على 6 النقاط. نحاول ما نضيعش هاد 6 النقاط باش يساعدوني. وكيبقى لينا اكسبرسيون كريت حنا نديرو لها واحد الفيديو ديالها اخر بوحدو. الاكسبرسيون كريت هي مهمة بزاف. الي ابيانتو.